أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القرآن الكريم قال أطيعوا الله ورسوله والمؤمنين وما نصح الوالدين قال أن اشكر مؤطع لي ولوالديك. طاعة الوالدين مو واجبة، بل إيذاء الوالدين حرام. كما تقولون الوالد قال لولده اشترى هذه الدار، والوالدة قالت لا الشراء لا ترك الشراء، يبقى مخير. وعندنا إيذاء. إذا يقصد الشراء أو عدم الشراء إيذاء، هذا يسمى مو قصد إيذاء، لا، هذا يسمى تأذي لها الأذيات في الدنيا والآخرة. أما مو واجب على الأولاد بحيث لا يتأذى الوالدين. التأذي غير الإيذاء، إيذاء حرام، أما التأذي يعني مو مكلف الأولاد شيئا لا يتأذى الوالد. نعم، إذا صنع شيئا ليس إيذاء وإنما تأذى الوالد، هذا له سلب في الدنيا والآخرة، إنما مو من المحرمة. شلون؟ ماكو. شكر أما طاعة لا، ماكو دليل على وجوب طاعة الوالدين. بوجوب لا، ماكو. نعم.
أصل هو اعتبار حلال وحرام يومك حلال وحرام خاطر عدم قدرت بعض فروعش هو الآن في ذهنم نیست اما مفصل وارد مثل جواهر من برداشتم اینه فقط ذکر اکبر نه خلاف شدید هم هست یه عالم چند آقاسی داره درش اکبر نبود و انجام دادن مختلفه درم هست از فقها گفتن فقها نکنن
یه آیه قرآنی. لا لا. بله بله. این همونی که شما فرمودید که اکثر میگن صاحب مروان روش همینه. کسایی که قدیم ذهن فلسفی دارن اشکال میکنن که میگن اخبار و این قابل جمع نیست. اشکال نداره. قابل جمع هست. یعنی خدای عز و جل من فقط تو را عبادت میکنم، فقط تو را عبادت میکنیم و فقط از تو کمک میکنیم. جماعت فقها حاشیه برام کمن. بله نه اشکال نداره علی. لا نفر دعوت کن مولا دعوت کرد اشاء به تعبیر مولا قابل جمع عقلی داره. درک نمیکنه. همین مثالی که من عرض کردم دعوت میکنه اما با تعبیر مولا میگن دعوت را میکنه و این حال اخبارم هست. مانع نداره. قابل جمع نیست. حتی
در بیعتاب فقط افشاه اگه افشاه باشه اصلا باطله فایده نداره. مراجع معروف نبود، حالا یادم میشم شخصش یادمه اما اسمش یادم نیست. استدلال میکرد که اگر قصد انشاء نمازش باطله و قصد قرائت کنه قصد قرائت بکنه، اما اگر قصد انشاء کرد باطله که صاحب هر روز غالبا هم حاشیه نکرده. المنقول تعالى أن يكون الناقل منه ويعتقد بشرط كثير فهذا على مناسبة أن يكون الشخص يعتقد الإجماع محقق أمينين وصحب المجال يكون في رجال متأخر الأفراد المتأخر اعترافهم لما يرجع إلى قناعته بأدويتك الأنفس لأنه غير دين الأول يقول شرط الإجماع ولكن الحوض إذا سبقت كان قبلها يقول أرسلت ينقلب إلى ألف يقال سأريد يقول واحد حرف مفتوح التاء مفتوحة بعد الهمزة تنقلب إلى ألف لمسالك المشفق والمشفق أصبح مساء الله يعمل أفصح
جزاكم الله بالخير. هذا الشعر وقرآن القديم. يعني شيء معروف أنه أذن يحتاط ما يخالف البينات يقرأهن أذن مهني. محمد وآل محمد وآخر تابعا وعليك اللهم الصحابة التي حاربت الحسين عمل کنه اگه جوابش شد و در بعضی جاها لازم نمیشه. همین که بعضی جا پس همه جاها اینجوری دلیل چیه؟ قبول
بله دارم که عنوان مسئله باید
المشهور منها المكروه ويخص النهي عنه، وبعض الفقهاء قالوا حرام الذبيحة مس المحرمة. الأولاد الأربعة صار هذا حلال بعد، لكن يستحب أن يسلم حتى فإذا وجبت يعني تعدت حرة الذبيحة ثبتت وجبتها ثبتت على الأرض يقطعوا. أما قبل أن تسلك الذبيحة الرقبة هذا مكروه، قالوا هذا حرام، الذبيحة لا تحرم، العمل حرام يسمى تمثيل. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. السلام عليكم.